sempre sta la lista otto, ma
ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسي وأسألك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجة وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي وجاءت قدرتك ولا يمكن الفرار من خصومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك جميعا 10 مرات إن الله يحب أن يسمع صوت عبده المؤمن ونحن قبل مناسكنا ونسكنا نعترف إلى الله بظلمنا لأنفسنا وهذا الاعتراف يستدر عطف الله إلينا ونظره إلينا سبحانك وبحمدك 10 مرات ظلمت نفسي ظلمت وكم من عذاب وقيت
جمالتي وكثرتي شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا يا رب وعلي في جميع الأمور عطوفا يا رب إلهي وذكري وتربيتي
بري وتلبيتي أبني لابتداء كرمي وسالفي برك بي فده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات هيهات انت اكرم من ان تضيع من ربيت الهي انت الذي ربيتني صغيرا إلهي أنت الذي رأفت بي صغيرا حاشا لك أن تطردني عن باب رحمتك إلهي انظر إلى هذا الجان مؤمنين مؤمنات جاءوا جلسوا على باب نبيك الذي هو بابك يرجون رحمتك يا نظرة عطف وإحسان وكرم يا الله إلهنا أنت القائل وقولك الحق وقولك الصدق ووعدك الحق ادعوني أستجب لكم إلهي ها نحن ندعوك يا رب فلا تذودنا عن باب رحمتك خائبين إلهي أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تباعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي تسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا لا والله حاشا بك ربك يا رب وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من الأنزيم حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعا وأشارت باستغفارك مذعنا ما لك ذو النور ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاري على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاه قصير مدة فكيف احتمالي ببلاء الآخر وجريح وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدة ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك
وهذا ما لا تقوله السماوات والأرض يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو إلهي أي أمر أشكو منه إليك أشكوك يا الله كل همومي وأموري لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أم لطول البلاء ومدته فلئن صيرتني للعقوبات ما عدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبارك وأوليائك فأبني يا إلهي مولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وأبني يا إلهي وربي وسيدي صبرت على حر نارك فكيف أصبر على النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجاني عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأرجن إليك بين أهلها وجيج الآدمين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الغابرين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين جميعا يا غاية آمال العارفين جميعا يا غاية وحبس بين أطبابها بجرمه وجريرته وهو يمج إليك وجيج مؤمر لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أن كيف تظلمه النار وهو يأمل فضلك
يتغلغل بين أصحابها وأنت تعلم صدقا أم كيف تسجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عزه فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبر لما عملت بالموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاهليك وقضيت به من إخلال معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت أجل أثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها ارفعوا أيديكم إلى السماء وغلبت من عليها أجريتها ونحن في ليلة الجمعة بجوار رسول الله
Yeah.
انقص علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متليا ومن علي Thank you.